دي كانت أغرب نصيحة سمعتها في حياتي. حد قال لي مش لازم تحبي شغلك. وقتها حسيت إن الشخص ده سلبي أو ما عندوش طموح، لكن كل ما بكبر بكتشف إنه يمكن كان عنده حق. قضينا سنين نسمع جمل زي اشتغل اللي بتحبه، حول شغفك لشغل، اعمل الحاجة اللي تصحى كل يوم مبسوط عشانها. بس الحقيقة مش كل الناس محظوظة تشتغل في اللي بتحب. في ناس بتحب التصوير ومضطرة تشتغل كول سنتر مثلا، وفي ناس بتحب الفن وبتشتغل محاسبة. بس ده مش معناه إنهم فشلوا أو إن حياتهم وقفت. مش دايما الشغل اللي بنحبه بيكون متاح، أحيانا الواقع بيجبرنا نشتغل في حاجة ما بنحبهاش بس بنحتاج الفلوس، عندنا التزامات أو محتاجين نثبت نفسنا. وفي عز الزهق والضغط بتبدأ تحس إنك ضايع، إنك بتهدر عمرك في حاجة مش شبهك. بس اللي اكتشفته إن ممكن يكون الشغل ده هو اللي هيوقفك على رجلك لحد ما توصل لحلمك الحقيقي. ممكن تبدأ صغير، جنب شغلك، جنب تعبك، جنب الزحمة. خطوة واحدة بس كل يوم ناحية حلمك هتوصلك في يوم للي بتحبه بجد. وأنا معاكم أميرة، ولسه بدور على الطريق اللي بجد شبهي. بس في سؤال مش قادرة أجاوبه لحد دلوقتي: هل فعلا لازم نحب شغلنا، ولا أهم حاجة ننجح ونعيش وبس؟